والله c'était une bonne idée. هيا خويا. هادو الشمال اخويا. هذوك pinceau يات. اما اللي يدير les pinceaux وما تنساش ال livret ات. كيما كنت نقول لك في الصبيغه عندنا كبيرة وصغيره. هذه صغيرة باش يتعلموا بها الشيرات، وهذه الكبيرة خلاص هذو اللي تعلموا يبداو يخدموا بهذه. ايوا اما علي كثر من الكبيرة وزيد من الصغيرة هكا باه تجي في بلاصتها. نضحك ماشي نضحك اخي. ماشي ده هذا. ياك؟ ماشي ده. ودي هذا جبته من الخارج اخي. ال bloc جبتها ليها اخي هذا. ايه bloc هذا طوك. ياك؟ طوك طوك. طوك كي bloc ما كان والو هذا. حاول. ايوا بنيتك ولا؟ منيتي. ودي مادام ماهوش هذا خسرت لي الحجرة وخسرت لي الطياشة منيتي هذه. ويلي لعبوها يا ودي ما بركة ما تزكيش يا ودي هاك هاك. شو والله العظيم يا ودي لا هاك ليس عليك. والله العظيم اخرج عليا يا اخرج. اخرج عليا. اعطيها منه. جاي من جامع خويا صليت العشاء ولي غادي للدار. الجامع دروك. واه جامع دروك. واه صلوا حنا العشاء. شوف عشاء 6:15. واه شحال فيها من ركعة؟ العشاء complet فيها ثلاثة. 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 دوك غادي نصفقك دوك تشوف تاخذ تصلي. واه واه وين بديت وين وين بديت عندي واه عندي 14 يوم وين بديت. اسمع باغي نسقسيك واه بيناتنا وغادي تعاوننا واه ما تقوليش لا ولا وتلعب واه واه ما فاهم؟ واه واه ما قولي كاين واحد l'affaire تاع واحد الوطا هنا راهي دور. الوطا انا خاطيني، انا ما نخدمش الوطا. شوالو؟ لا انا خاطيني يا محمد. شوالو؟ اي هذا النيشان هذا النيشان. هذا ماك شايف كاع l'affaire تاع الوطا؟ واه شايف affaire قدور bouchon. قدور bouchon. واه قدور bouchon. اللي ولده ايبو. ايوا هو اللي راه يرولد. ايوا وين وين وين؟ 44 rue بالحضري اسماعيل تاع الدكتور باغي يديها. وين تا؟ غيديها اليوم على 6 تاع العشية. هيا نقا هاك ست. هضرت تهلينا. هيا نقا هاك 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 الزفاف. هاك. ايوا اسمعي قلت له يرحم والديك سحيل هذاك السعودي اللي تحكي معايا هنا البارح انا فراسك عيطي لي ليه دوك نقلق انا. واش هنا خرج خلى لك امانه. خلى الامانة الحمد لله يا ربي نحمدك ونشكرك ولا تدير دريهم وليدي هذا تحب تقلق عطيني الاب هذا اللي خلاه ولدي هنا. ويلي خلى ما خلى ولا درهم يا ولد ويلي ويلي اغلق الباب. هاوي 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 مصطفى واه تسمع فيا ما راكش غلط. sûr هذه هي الطريق. هادي c'est pas vrai لا هذه هي الطريق يا مصطفى خاطرش انا صايب تا الحمى اللي طلع لي الراس والله العظيم هادي قلتي كرهت كرهت. براس ما اسمع اسمع اسمعني مليح خليني نهضر معاك من الساعة ما يبان والو براس ما غير نعطيها. هيا صاي هي صاي هيا تشاو. حميد حميد راك تسمع فيا؟ شوف les suspects راهم فاتوا عليا راهم جايين من جهتك. قدور bouchon راه لابس مجا مخطط قريب وصاحبه راه لابس تريكو زرق وابيض. ها راهم جايين من جهتك حميد. لقنا نسقروهم. يا. حميد قوم بهم. C'est tout هذا préparer لي هذا دوك. شكون الشوفان فيكم؟ انا هو. ها؟ انا. تعرف ديك الاغنية تاع يا شوفان يزيد بيا ويلا حكمك بيك بيا؟ اليوم غادي تسمعها en direct. الحاج اذا كان les affaires كيما تاع البارح غير جيب لي مع الريم هاك متهني عليهم خلاص تهني. l'affaire اللي قلت لك عليها لو كنت تنجم تقضيها سمعت؟ ها ça y est تعيش على كفاك سمعت؟ deviens milliardaire تبدا تاكل فيها بالمساك. Oui حاج هادو جماعتك هادو مش جماعة هادو. واش كاين؟ هادو حيوط هادو. عباك البارح قبيل كي خرجت واش داروا؟ قلبوني فوق تحت طرف ما لقيت روحي خلاص. ساعدوني شوية الحاج. C'est le règlement de la société. اسمعني مليح سمعت؟ واش نشدت انت؟ انا j'ai travaillé avec Al Capone. تعرف انت Al Capone؟ Tu le connais pas. J'ai travaillé avec lui انا en 48. Oui, Saragadaz, Laragosa, Arrivederci, Spaghetti, Sanunada, Ternavada, Teuro Celeste, يملو جيانا، هاند واي، كالوتسا، تعرفها؟ وكالوتسا، بالوتشا، ريفيديتشي، روم سلايا، ها؟ تسمع ب Spaghetti؟ Oui، Spaghetti c'est le type capable. ما كانش اللي كان يهضر معاه، انا نهضر معاه. Oui ما عاود s'est incliné. واش شفت ما شفت انا؟ يا bambino جي عندي هنا باش تدي ال métier. سراغوسا تسمع بيه؟ ريبدادو، لاكوديا، كالماناسا، كاع اللي كانوا قاضبين ال secteur. Moi je les ai matés. C'est pour ça le règlement تاع la société. واللي نفضوني bien sûr ينفضوك. C'est le règlement de la société. Hein? Ça t'arrange de travailler. Tu viens ici et je t'apprends encore le métier. إلازلو هذاك الشيء. You want your Sunday work. You get, you want go when you want your work. Sì, Aveccio, si vedeci, sì, le règlement الخيانة، أخوان وقتل. Oui. Ah, c'est pas facile, mon fils. C'est un métier de risque que tu dois travailler. Pour avoir de l'argent, il faut voler. Sinon, tu dors chez toi. Pour avoir des milliards, c'est pas facile. Oui. Tu es jeune, bambino.